عاملين ايه يا ابطال؟ يا رب تكونوا بخير كده. الفيديو ده مسجل يوم 5/4/2026، وان شاء الله في الفيديو ده انا هتكلم عن التحليل الاسبوعي للذهب الناسداك دي اكس واي. لو تفتكر في الاسبوع السابق على الدي اكس واي قلت لك السعر بيستهدف القمه اللي موجوده هنا، وبمجرد اغلاق السعر فوق الفوليوم امبالانس اللي موجود على الويكلي تايم فريم، ده الفريم الاسبوعي وده فوليوم امبالانس اللي اتكلمت عنه تاني على الديلي. وانس ان السعر يصعد ياخد الباي سايد ليكويديتي اللي موجوده هنا، لازم اشوف السعر يغلق فوق الفوليوم امبالانس بجسم شمعه، ومن بعدها السعر يعمل ريتست للفوليوم امبالانس ده، يصعد للانفرجن، ومن بعدها للباي سايد ليكويديتي اللي موجود هنا. ولكن زي ما انت شايف السعر اوريدي سحب القمه اللي موجوده هنا، ومن بعدها شفنا السعر بيتراجع للاسفل استهدافا للجاب اللي موجوده هنا مره ثانيه. طبعا زي ما انت شايف السعر مجرد وصوله للجاب صعد بقوه وحول لي الجاب اللي موجوده هنا لانفرجن فير فاليو جاب. طول ما السعر محافظ على الاغلاقات فوق الجاب اللي موجوده هنا، افهم كويس ان السعر بيستهدف القمه اللي موجوده هنا. ولكن شرط وصول السعر للانفرجن اللي موجوده هنا على الفيرم الاسبوعي ان انا اشوف السعر يغلق فوق الفوليوم امبالانس ده بشمعه يوم. لو ده حصل عندي اسهل درو اون ليكويديتي هيكون الانفرجن، من بعديه الباي سايد ليكويديتي اللي موجود على الفريم الاسبوعي بالشكل اللي انت شايفه ده. وبالتالي لازم تفهم حاجه مهمه، طول ما انا عندي تحيزات للدي اكس واي ان انا اشوفه بيمشي في حركه بوليش او حركه ايجابيه، اذا كل العملات اللي بيتم تداولها عكس الدولار زي اليورو، الباوند، النيوزيلندي والى اخره من العملات، كل التحيزات بتاعتها مايله ان هي تكون سلبيه. طبعا بلاقي اسئله في الكومنت بتتكلم عن اليورو دولار، الباوند دولار، يا ترى انت شايف الحركه ازاي؟ السعر هيتحرك ازاي؟ خليني ادي نظره سريعه على اليورو دولار عشان الناس تفهم. طيب ده الفريم الاسبوعي لليورو دولار، خليني انزل على اليومي. لو تاخد بالك انا قلت لك ان انا عندي نظره ايجابيه على الدي اكس واي، ده زوج بيتم تداوله عكس الدولار. في ايه هنا عندي كنوع من انواع السيوله؟ عندي ريلاتيف ايكوال لو او سيل سايد ليكويديتي. اذا لو انا عندي اكسبكتيشن لليورو دولار ان انا اشوفه يصعد للاعلى، فده معناه ان اليورو دولار المفروض هينزل للاسفل. طيب لو اليورو دولار هينزل للاسفل هيستهدف ايه؟ بكل بساطه انا عندي ريلاتيف ايكوال لو موجودين هنا كتارجت لحركه السعر. وهي دي الفكره، ان انت لو عرفت تحلل الدولار بشكل صحيح فثق تماما ان كل الازواج بنسبه 90% هتكون يا اما ماشيه مع الدولار يا اما بتكون معاكسه مع الدولار. اذا لما انت تسمعني في الفيديو بقول انا عندي اكسبكتيشن ان انا اشوف مؤشر الدولار يصعد للاعلى، لازم عينك تبص لو انت بتتداول اي زوج من ازواج الفوركس على اي قاع، على اي سيوله موجوده تحت الماركت برايس. وبالتالي الماركت برايس السعر بتاعه هنا، والسيل سايد اللي موجود هنا تحت الماركت برايس. لذلك هي دي السيوله اللي انا باصص لها على اليورو دولار، ومن بعديها السنجلر لو اللي موجود هنا. اتوقع الموضوع كلير وايزي وبسيط ما فيهوش اي لخبطه، لذلك خليني ادخل على الناسداك. طيب الناسداك على الفريم اليومي، لو تفتكر في الاسبوع السابق قلت لك الريلاتيف ايكوال لو اللي موجودين هنا هيكونوا درو اون ليكويديتي، ومن بعديها السيل سايد اللي موجود هنا والجاب الايجابيه اللي موجوده هنا. كل الحاجات اللي موجوده هنا انا باصص لها على اساس ان هي هتكون حركه مستهدفه بالنسبه للناسداك. وبالتالي لو تاخد بالك الناسداك في الاسبوع اللي قبل السابق اغلق هنا، قلت لك وقتها ان انا ما عنديش اي نوع من انواع الاستغراب لو شفت السعر فتح بجاب للاسفل. وفعلا الاسبوع السابق السعر فتح بجاب زي ما انت شايف، نزل استهدف السيل سايد ليكويديتي، ومن بعدها شفنا السعر بيصعد بقوه للاعلى. طيب ايه الجديد على الناسداك؟ طبعا انا الناسداك في الوضع الحالي انا بالنسبه لي 50 50. طيب ليه؟ لان بكل سهوله السعر ساب لي سيوله موجوده هنا، السيوله دي ما اتاخدتش على الاس بي 500 ولكن اتاخدت على الداو جونز. ولكن انا كشخص بيتريد الناسداك فانا الكونديشن اللي موجود قدامي هو 50 50. لذلك لو انا شفت السعر قدر يغلق فوق القمه اللي موجوده هنا، فده بكل بساطه بيقول لي ان الريلاتيف ايكوال هاي اللي موجودين هنا هيكونوا درو ان ليكويديتي، ومن بعديها السنجلر هاي اللي موجوده هنا. لو السعر طلع وسحب القمه اللي موجوده هنا ورجع تراجع للاسفل، فده معناه ان احنا ممكن نكون ماشيين في سيناريو الترتل سوب، والسعر ضرب السوينج هاي. خليني احددها لك، السعر ضرب السوينج هاي اللي موجوده هنا، ومن بعديها هيكمل تراجع للاسفل. طبعا الاوردر فلو اللي انا عندي حاليا هو اوردر فلو بوليش او ايجابي. طيب ليه؟ لان السعر تعامل مع الجاب اللي موجوده هنا بشكل انفرجن، السعر تفاعل معها يوم الخميس بالشكل اللي انت شايفه ده، والسعر صعد بقوه للاعلى. اذا القمه اللي موجوده هنا هتكون درو ان ليكويديتي، القمه اللي موجوده هنا هتكون درو ان ليكويديتي. الفوليوم امبالانس اللي موجود هنا على الفريم اليومي ده مهم جدا، وده هيكون بالنسبه لي اكبر دليل على الايجابيه. بمعنى لو السعر اغلق بجسم زي ما قلت لك فوق القمه اللي موجوده هنا، فثق تماما ان السعر هيغلق كمان بجسمه فوق الفوليوم امبالانس. وبالتالي لو السعر عمل ده فثق تماما ان السعر هيستخدم الفوليوم امبالانس ده كانفرجن، ومنه يعمل ريتست ويكمل
يعمل صعود للاعلى استهدافا للباي سايد ليكويديتي اللي موجود هنا، ومن بعدها السنجلر هاي اللي موجود هنا. لذلك لازم تكون حريص جدا جدا الاسبوع اللي جاي لو انت بتتريد على الناسداك من حيث الاغلاقات، لان الاغلاقات بالنسبه لي شيء مهم جدا. لو السعر ضرب القمه دي بويك ومحافظ على الاغلاقات داخل الفوليوم امبالانس، انا كده برش على الناسداك. لو اغلق بجسم كده انت بولش على الناسداك. وبكده انا ابقى انتهيت من الناسداك. هدخل بقى على الذهب. طيب الذهب على الفريم اليومي، لو تفتكر قلت لك الميتيجيشن بلوك اللي موجود هنا عندي ده مهم جدا جدا بالنسبه للحركه. في نفس التوقيت كان عندي باي سايد ليكويديتي هنا، قلت لك ده كمان مهم. لو احنا هنكمل في اتجاه بيرش لازم السعر يصعد للاعلى، يعمل بامب للقمه اللي موجوده هنا، ومن بعدها اشوف السعر يتراجع للاسفل. زي ما انت شايف السعر عمل بامب للهاي اللي موجوده هنا. خليني اعمل لك زوم. من بعدها السعر اغلق فوق ال 50% من الميتيجيشن بلوك اللي موجود هنا، ولكن ده بالنسبه لي شيء مش مفضل في الحركه، وده اللي انا قلته المره اللي فاتت. لذلك لو تاخد بالك السعر لما اغلق فوق ال 50% هو طلع اتريد للجاب السلبيه اللي موجوده هنا، ولكن لاحظ وانس ان السعر اتريد للجاب اللي موجوده هنا مره، الثانيه لاحظ ان السعر محافظ على الاغلاقات تحت ال 0.75 ليفل. لذلك لو انا هعمل بلندنج مع التحليل بتاع الدي اكس واي، وانا كان عندي نظره ايجابيه للدي اكس واي، فاللي انا عايز اشوفه ان السعر يحول الجاب اللي موجوده هنا، خليني احددها لك، لانفرجن فير فاليو جاب. يعني السعر ينزل يغلق تحتيها ومن بعدها يعمل لها ريتست، من بعدها السعر ينزل يستهدف السيل سايد اللي موجود هنا، السيل سايد اللي موجود هنا، والسيل سايد اللي موجود عند 3886، واللي هو شكله بالمنظر ده على الفريم اليومي. طبعا اقوى انواع الكونفirmation بالنسبه لي ان السعر يتغلب على الشمعه اللي موجوده هنا. ليه؟ لان الشمعه اللي موجوده هنا هي عباره عن اوردر بلوك، وبالتالي لو السعر قدر يغلق كمان تحت الاوردر بلوك اللي موجود هنا، خليني احدده لك، لو السعر قدر يغلق تحته ثق تماما ان السعر هيتحرك بشكل عدواني. هتشوف السرعه في الحركه زي الشموع اللي حاصله هنا، هي نفس الحركه اللي انت هتشوفها حاصله اثناء الهبوط لاستهداف السيل سايد ليكويديتي اللي موجود هنا. وبكده انا ابقى انتهيت من التحليل الاسبوعي. انا بتمنى لكم التوفيق، بتمنى اكون قدمت لكم معلومه مفيده كده يا رب.